وبسم الله بدينا وعلى النبي صلينا، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا صباح الورد والفل والياسمين، يا صباح النشاط والحيوية والطاقة الإيجابية على أحلى صديقات. شنو أحوالكم صديقاتي؟ لاباس؟ إن شاء الله كلكم تكونوا في خير وفي صحة وفي نعمة يا رب العالمين. شوفوا القهوة الحليب كيفاش عمل لي الوحدة نتاعو، شو يسموها البنات؟ ما لقيتلهاش اسم الحصيلو. هو البنات الفجر، هي العم الفجر، وانا اش قاعدة نعمل؟ قاعدة نصور لكم في الفيديو، وقمت نفطر، قمت غسلت المعينات ونظفت الدنيا ولقيت الامور يا صديقاتي، وهاني معكم تو. ان شاء الله نهاركم اسعد الايام. باش نحكي لكم ديما ريتو البنات البارح ما تعشيتش، ما نجمش نخزر لكم في الكاميرا خاطر حالة الفلاش، خاطر الوسطية ديما يبدا ضوها ما عرفش كيفاش يطلع رغم انها ضاوية. حسيلو تسمعوا في تك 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 هذيك الصبة نتاع الدروج، خاطر مازالت ما سموه ما تسطحتش، فقاعدة تكتكلنا بالماء، قاعدة تسيب في الماء. المهم لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. طبعا هي لكم حصيل نطلعكم تشوفوها. لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. شكون نحكي لكم هنا؟ كنت قلت لكم راني فقت بكري، وقاعدة نحضر في فطوري الصباحي من الفجر، جيعانه ما نكذبش عليكم، خاطر البارح ما تعشيتش، خاطر جمعه في الليل ما نجمش نتعشى. اش عملت البنات؟ خذيت هنا عملت كيس حليب شوكولا، وهنا خديت عملت كيس حليب شوكولا، وهنا خديت عملت عظيمة. العظيمة البنات جتني مش طيبة، جتني مروبه، فانا قلت باش ننقبها هكا من البلاصة هذه وباش ناكلها كيف ما كانت تكون، على اساس انا مش في بالي تجدد فيسا طابت، لكن هي كان يحب لها اكثر وقت باش تطيب اكثر. حسيب هنا قاعدة نصور لكم في الوسطية. كنت نقرا في commentaire من صديقه قالت لي فاتن يعجبوني روتينات الكوجينه، الروتينات اللي كلهم طاقة. بسم الله. كان تشوفي يا صديقتي، نحب نجاوب صديقتي يعطيك الصحة وربي يجبر بخاطرك، أما كان تشوفي زادة قداش صديقات قالت لك فات مخرجينا من الكوجينة، مخرجينا فات من الكوجينة، فدينا من الكوجينة، يزينا من الكوجينة. بسم الله. نحاول ما نعيطش برشا ولا نحكي خاطر باش ما نصبح بكري معناتها. بسم الله. من أبن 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 ما تاكل، نحب أنا العظمة المروبة، وما نكذبش عليكم كي نبدا هكا جيعانة ولا حاجة ناكل عظيمة كيكا تهز لي قلبي. نجيب مغرفة أخرى زعما، خلينا نجيب مغرفة أخرى. وهنا راكم لقيتوني البنات لابسة robe de chambre مش باردة الحقيقة، دافية، أنا حاسة روحي مانيش باردة نقول خاطر نتحرك. بسم الله. هذاك علاش قولي فين كيف فما ناس متحبهاش راهي العظمة المروبة، أنا نموت عليها، هي صدفة جاتني مروبة راه، وكان جات طايبة راني كليت. تبدا بنينة بنينة بكري يوم تعملها لنا الصباح، نحب وقت يقولي عاملين عظمة مروبة، خاصة وليتو البنات تحبوا تنحوا عزكم الله الزفار من حطوا الكمون، ونقعد ناكل وياكم باش نشهيكم، راه نولدكم ولا نشهيكم. علاش نشهيكم؟ باش تقوموا حتى نتوما تعملوا كيف. انا. مش نشهيكم، انا نشجعكم باش نتوما زادا تاكلوا كريبه عظم مروبه الصباح. كل واحد صديقاتي وشنو يحب. هنا تعرفوا تبليت منه من يديا مشت يلزمني نبدل حوايجي كلهم مشو، خاطر غسلت الماعون وبلني. Sans sucre. وراني عادة يلتين كي نحبش السكر في الشوكولاتة، اما مش chocoline هذايا، نجي chocoline نقولكم يبدا فيه السكر، هذا ما فيهوش السكر، كاكاو. حبيت نشرب هكا نهدأ أعصابي. من قبل ما تشرب. تسمعوا في تك تك تك. شنو طقسكم البنات؟ احنا الايامات هذي كل صور نهار الجمعة مطرة مطرة، واختكم وين حسب رايكم؟ اختكم على التوك توك. اختكم على التوك توك المطر، ما نحكي لكمش كيفاش شدتنا. شيء اخر في الثنية، وكمان خرجت وقضيت وريت اموري، روحت للدار رغم البلل. لا مش باش نعملو، بس لازم البنات قلت صافي. تعرفوا من الجمعة الأخرى للجمعة هذه والدنيا مطر، يعني من نهار الجمعة اللي فاتت للجمعة هذه المطر ما شاء الله شدت معانا في المتلوي، مش مستانسة راهي هكا سبحان الله، عام السنة شدت. عام السنة البنات شدت ما شاء الله، مش مستانسة تشد هكا المطرة. الحمد لله والشكر لله. باش نمشي نغسل المياه الظهر اللي عاب طاح بعد ما كملت الماعون الكل، رجع لي الماعون هذايا من اول وجديد، ونطلعكم التكتيك البنات ونكملوا روتيننا اللي هي باش نلمهم، باش نحطهم يتغسلوا. هاي والله قاعدة مش تصب راهي المطر، اما الصبة شادة الماء. هاو باش نطلعكم البنات تشوفوه، نوريكم كيفاش سبحان الله راهي، خاطر قعدت مدة طويلة راهي تبارك الله، معناتها ايامات مش نهار ومش اثنين. انا فكرتني بصغري المطرة دي، فكرتني قبل معناتها خاطر السنين اللي فاتوا مش كيما الكميات اللي صبت ما شاء الله ما شاء الله الايامات. حطينا سطل البنات معناتها تهبط فيه حتى الزربية الحقيقة وللأمانة صبت عليه. هاي حطيتك البنات هاوين قاعدة تهبط، ريتو اسمه تك. حتى هنا زاد شفتوا، خاطر هي مش مسقفة مش مسطحة، ما لقيتش الكلمة، مش مسطحة وما فيهاش لا فيها سمية لا هي مسطحة. اما كمام الحمد لله وين كنا ونصبحنا البنات. هي بدل الحمد لله الحال. تصوروا انتوما الجمعة دي كاملة هي مطر، وجينا نحنا ماناش عاملين، ما عملناش بيت الدروج، تخيلوا مطر مطر هي شدت ما شاء الله الحمد لله. انكيتات كيكاه، انكيتات كيكاه البنات، يا جت على راسي تو، جت مطر على راسي، قطرة ولا شو اسمها على راسي. يما حطت السطل هنا باش يهبطك الماء بالتراب. سامحوني على المشهد. وما ننساش يا صديقتي باش ندخلكم معايا للكوجينة. ايش هنا بديت هكا نكلم فيكم فيش معايا في القضية نتاع الكوجينة، في الماعون أكثر شيء. الماعون بسم الله ما شاء الله خيرات ربي. تخيلوا نتوما اليوم النهار هذايا خرجت فيه أنا، معناتها فطرنا وعملنا فطور الصباح وعملنا فطور القايلة وكله، وخرجت. وما خليتش يما تغسل. تو نقول شوفوا الماعون يا البنات اللي يستنى فيه، شوفوا لي شوفوا لي. قلت لكم البنات خرجت في النهار هذا اللي هو نهار الجمعة، واللي هو كانت أمطار اللي ساكنين معناتها الناس اللي في مثلو يعرفوا كمية الأمطار اللي صبت، خاصة من بعد الماضي ساعة. وقت اللي أنا خرجت شدتني معناتها أنا البرة والكل. دخلت أنا العزيزة صورت لكم هكا شوية مش برشا، ولا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. مشيت ال magasin général ورجعت تصوروا انتم باش نعبي الماء، وقعدت هكا ما الحقيقة قلائل اللي متعدين وكل حصيل وهكاك، ونشوف في توك توك حبستو. عبيت الماء، ما عادش عندنا ماء جملة نتاع معناتها نتاع التطيب وغسلان الخضرة وتطيب الماكلة وكله، ودارنا يشربوه الماء هذاك المحلى المصفي. فكنت اضطريت اني نخرج، والموتور نتاع رياض حابسه فما ينجمش يهز عليها بدن، كان يهز مثلا بالبيدون تاع 10 لتر وكل. ف وقت اللي هو مش غادي هزيت روحي انا وخرجت وكله وقضيت شوري. الحمد لله والشكر لله. لقيت معناتها كيما قلت لكم، لقيت توك توك هزني، مشينا حتى دقدقنا معناتها اللي باش يحلونا ويعبونا، وفعلا لله الحمد والشكر عبيت كميات معناتها نتاع الماء، راهو مش بدون ولا 2 ولا 3، راهو بدن بو 10 وبو 20 وبو 5 لتر معناتها، وكل بونبونات وكلك اللي نتعبي كمية كبيرة. داير من آخر مرة البنات عبيت وقت اللي المرة الأخرى كي روحت معناتها في العشرينات متاع الشهر اللي فات. فذاك هو متاع واحد راهو يستهلك البنات غسيل معون، أو استغفر الله مش غسيل معون، غسيل معون من البسان، معناتها التطيب الماكلة، غسلان الخضرة، غسلان كل ما هو تابع المواد معناتها الغذائية ولا اللي باش يتاكل وكل، كله يتعمل بالماء المصفي هذاك معناتها الماء المحلى. فتلقوا ال consommation معناتها نقولوا نحن ذيك هي معناتها اللي الكمية اللي عندنا جاية ما تقعدش نقولوا احنا شهر ولا حاجة، خاطر بادن ودبابز وكذا، فتفرغ وقت اللي تفرغ ما نعرفوش عليه وقت تفرغ نحن واستهلاكنا معناتها. فنولي انا اكثر حاجة نحبها نهز نبدا بالتوك توك نعبي الكميات كلها ونروح بها معناتها. وراهو البنات كرية التوك توك تقريبا قريبة للمال اللي باش تقضي، mais quand même الحمولة والكل هذيك ما تنجمش تهزها، ومتاع مرة فهمتوا، متاع مرة في جمعتين، مرة في جمعة ونص، 3 جمعات، فهمتوا كيفاش معناتها. كلي هذيك هي لازم الحاجة اللي لازمها تتقضى لازمها تتقضى. شوفوا لي هناك القصاعي وكل الكسرونات، وعملنا تعرفوا البنات ما الدنيا باردة وكل، عملنا خبز مغلي في الصباح، جبنين يهبل طيبته يما، معناتها موزوز، كلينا منه الناس كلها. وهيك القهوة الصباحية اللي معناتها نشربها مع بعضنا. غير انا البنات الحقيقة ما صورتش، كنت لاهية، كنت عندي شكون جاي باش يقد لي معناتها ال installation تاع الضو وكل، ف خرجت. وبالحق راهو التليفون خاصة كي تبدا عندي هكا اشغال لبرا وليه ال période هذيا معناتها تضغطت، باش ما نكذبش عليكم معناتها ضغط كبير في انه لدرجة اني وليت نقول باهي كي نجم نعدي فيديو في النهار مع حاشاكم، راني المرض ما زلت معناتها نشكيكم الخير والله ما زلت يا البنات، غير باش نعملوا. ذاك هو الانسان اللي عنده اللي يقول لك اللي قلبه حي، ذاك الانسان اللي ما ينجمش يقعد يتفرج ولا ما يعملش ولا ما يقومش، فهمتوا كيفاش؟ رغم هيك والله العظيم انا من الناس هذيك معناتها اللي نعمل على ربي. تخيلوا انتم والله كي وصلت للدار وخايفة ومعايا التليفون راهو انا على التوك توك وكله، وخايفة من الكبوت معناتها تبلي، خايفة لا يدخل لي الماء للتليفون وانا شاده روحي في التوك. تخيلوش في بالكم معناتها انيش ساعات ما نحبش بالحق، ما نحبش حتى نتفكر اللي انا نصور ولا حاجة باش نتحملها وحدي، ياك الهرجة وكل الجري وكل الهيت هذاك الكل. شوفوا لي هنا تقولوا فاتن هالمعون اللي خارج بالحق. والله يا البنات هي مغارف، هي معون. ويما قالت لي نغسل وانا خارجه، قلت لي يما ردي بالك تعملي حاجة، لمية الكل وخليه تو نجي هنا ونغسله وقت ما نتفاضى. و effectivement خليته ملموم والكل، وكي جيت معناتها كي تفضيت وكي لقيت له وقت هاني غسلته وصورت معاكم. الغالب البنات كل حاجة لازمك تعملي لها برنامجها، لأنه النهار أصلا في الشتاء نهار قصير، لدرجة والله تعرفوا حتى نحب هكا نعمل أيامات صيام وكل، والله لا سهل ربي معناتها فك الأيامات هذه من أحسن الأيامات، معناتها الدنيا باردة، النهار قصير، الجو كله ولا تعطشي لا تجوعي normalement ولو اني انا نعطش حتى في الشتاء، عندي نعطش، لكن وقتاش نعطش؟ كي نبذل مجهود، فهمتوا؟ كي نتعب، كي نعرق، كي نحرك برشا وكذا. mais كان واحد يبدا في الدار وتبدا الدنيا باردة وكل، ما بداش عنده besoin، ما تبداش عنده هكا حاجة للماء، فهمتوا كيفاش؟ غير شنو انا خاطرني وين نحرك يلزمني نشرب برشا ماء. شوفوا لي هيك القصعة هي القصعة الالومنيوم، ما نعرفش احنا شنو نسموهم. المهم قلت لكم عاد اليوم البنات عملنا اللازم. شوفوا نحن الفترة اللي فاتت الكل، كيما قلت لكم مطر، والحقيقة اللي يطلع، اللي يجي ويطلع ويشوف بيت الدروج ويطلع للسطح يلقى خنار نتاع حجر ورمل وشي كبير منك دشي، كل الحاجات اللي يسموه، هما يسموه الحصالة ولا شو يسموه، هذاك يلقاها في السطح. فأول ملاحظة لاحظوها لنا معناتها ناسنا قالوا لنا لازم يتنحى، خاطر أولا الرمل كي يقعد في السطح يندي السطح لازم يتنحى. والله غالب جتنا أيام ريح وجتنا أيام مطر وما نجمناش معناتها، الطقس اللي ما كانش في مصلحتنا. malgré ça الحق تشوفوا معناتها في الفيديو، انا بديت ورياض خويا كي جاي يلقاني انا بديت قال لي حبسي ما تعملي حتى شيء، والحق نتاع ربي هو اللي قده. ورغم بعدين ولا يعيط من ظهره خاطر عن الفقرات توجعه وكل، تعب مسكين وكل. ولكن شنو مرة انا قلت له لا تو نكمل انا وكل، حاسيل جتني انا قضية، مشيت للقضية، ف هو حب معناتها اللي قال لك لا ما عادش نزيد نخلوه اكثر من هكا. surtout اللي يشوف واللي يطلع يلاحظ يقول نفس الشيء، راهي الرمل تعمل الندوة في السطح، معناتها كي تقعد تشربك الماء تخليه في السطح، ولينا لا هو تشوفوه، لا هو رمل، لا هو حجر، لا هو فهمت كل شيء، الكل كل تنحى ونضاف وخرج بسم الله ما شاء الله. نظفناه وإن شاء الله ربي ينظف عرضه ويقلل مرضه، وارتحنا معناتها من الهرج اللي كان فيه والكل. حسيلوها باش نوريكم توا باش تشوفوا معايا السطح، وقت التنظيف وشنو الكميات نتاع البقية نتاع المرمى اللي قعدت فيه. الحقيقة المرمى متعبة البنات بشكل غير عادي، و à un certain moment تولي فيها ملل، تملي والله. الحمد لله والشكر لله على نعمة الستر. أما في لحظة ما تصي معناتها اللي كيفاش نقولوا حنا معناتها تطير لك، ولا كيفاش تلموك تشدي صحيح تشدي صحيح تشدي صحيح وبعدين تصي. انا ممكن خاطرك تطول بيك الحكاية والكل، ومع انه كما تعرفوا ضغط وصفر ومشي وجاي ومربوطه بوقت ومربوطه بكذا حاجات معناتها vraiment يعلم بها كان ربي سبحانه. اما باش نعملوا هذيك هي هذاك هو نحن كيفاش نقولوا هذاك اللي كتبنا، ما لكل واحد ياك اللي كتب له. نحن مسيرين ماناش مخيرين في الدنيا هذه، وان شاء الله ربي كتب لنا كل خير لينا وليكم ولجميع المؤمنين. ان شاء الله ربي يسهل عليكم اجمعين يا رب العالمين. ان شاء الله ربي يعطيكم وقت الطيب ويفرج كروبكم ويفرح قلوبكم ويستر اموركم وينور دروبكم ويستر حالكم واحوالكم يا ربي. وكل هكا من في قلبه حاجة إن شاء الله ربي يسهل له فيها ويعطيكم أضعاف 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 ما تمنيتولي. الحمد لله هنا إني كملت عليا الهرجة هذية اللي نقولكم نبدأ نحي فيها من قلبي. ريتو المعون هذاك نبدأ ننظف فيه، تصوروا انتوما نهتم بيه هو اكثر من روحي. كي نبدا ننظف فيه تعرفوا نحس كأن نحي فيه من قلبي. والبنات انا في السطح هذيك كلها قاعدة نلم فيها من السطح الرمل، خاطر قالك المطر ما زالت تصب. شوفوا الحجر هنا هذا كله يلزمو يتلم، قالك يعمل يندي السطح اخر. تو هذا كله باش نلمو انا اهو. شوف هذا قالك يندي السطح، ريتو هاني باش نبدا نلم فيه. عمل على ربي ونلم، عندي حتى حل. نرجعوا الحديد بقصبة حديد، رجعوه عوايج هذيا. السحر عندنا الزرق باش يطلعوا عندنا شكون. لا ما يلزموش يقعد عوج. والله رياض خويا، هاي رياض خويا مسكين هو اللي قد. شوف الزربيه كيفاش مشت بالغباب السطح. رياض خويا هو اللي قده رغم بارد طلع مسكين، قال لي فات نخلي عليك انتي مريض. واخزر ينظف عرضه ويقلل مرضه. صلي على النبي على خويا 5 ومثالي، اللهم صلي على النبي. واللي يطلع يقول لي فات نحي الرمل راهي تعمل الندوة déjà واني شاد. رياض راهي الرمل قاعدة نهبط فيها هنا مع الرمل. تصوروا البنات الريح ما نحكي لكمش، كمية متاع الريح قوية برشا، والحمد لله على كل. وحدها رياض. ها هو البنات نظفه مسكين رياض السطح. ها نظف عرضك اخويا ويقل مرضك. لمها هنا رياض، لم الكوانات هنا، خلوا حي على الصلاة حي على الفلاح. والله مش قاعدين يعملوا هنا رياض خويا علينا. هما حطبوا بيعاتها، خلنا ننظف. نظيفة من القلب. يستر حالك يا رياض، يستر حالك يا وليد أمي. ها نعرف ظهرك متعبك خويا الله غالب. ها قلت لي ولا فات ندون قدهم انا. ها واصلا شو كيفاش سحبت هي. ها تو يتلم هي طلوح هذين هبطوا اللوط.